صباح الخير عليكم، ça va؟ كلشي مزيان؟ بغيت نهضر لكم على واحد الموضوع هكا بالزربه. واحد الجملة كتخسر لنا حياتنا و كتاثر على الشخصية ديالنا كاملين، سواء ولادنا او حنا. هي ان حشومه اش غيقولوا الناس علينا، حشومه اش غيقولوا الناس علينا. هاد الجملة كتخلق واحد الازدواجيه عندنا في الشخصية ديالنا وانفصام في الشخصيه، parce que حنا كنوليو اهم حاجة عندنا في حياتنا هي الصورة ديالنا تكون مثاليه قدام الناس. هادشي راه شائع في العالم كله، ولكن بدرجات. شحال ما كان المجتمع هكا تقليدي ومتخلف، فهو كيكون كيامن وكيعطي قيمة لرأي الناس بزاف. وفي مجتمعنا المغربي.